انتوا يا اولاد لسه نايمين؟ قوموا قوموا، الله ما اداني بنات، الله اداني اولاد زيكم، الله يخيبكم. قوموا قوموا نظفوا معايا، قوموا نظفوا معايا يلا. طيب شو ده؟ انتوا يا اولاد لحد هسه ما قمتوا صح؟ قوموا قوموا الله يقرفكم، انا اللي اكلم لكم ابوكم حتى تتأدبوا. تعبت خلاص، تعبت يا احمد. مالك يا عمي؟ اولادك لا دارين يصحوا لا دارين ينظفوا معايا. اولادك لسه نايمين؟ لسه نايمين، لسه شوفهم قاعد اقول لك. دقيقة. Run. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، بيت نظيف ما شاء الله. انت قاعد برضه انا كمان يا ما شاء الله يا اولاد، عشان النظافة دي انا هجيب من قروش مكافاة. قروش ولا 30؟ الله أكبر الله أكبر. طيب يا ابو كده على ما عليكم كده ان شاء الله. طب انتوا عارفين احنا هسه ماشيين لعمكم بتاع السر. الله يا سلام، عينك ما داير اي قلب انزل. بدي لك حلاوة تشيل واحدة بس لو قدامك كتير. يا اخي انت بالذات يا برويس، انت بالذات واحدة بس تزيدها بخبطك كده. امشي عشان ذاته انا بتشيل احسن ذاته. سامع كلامنا ده؟ تقعدوا ساكتين بس ان شاء الله. تسلم على عمك دوت بادب ان شاء الله. حلاوة تدبر انا حقه بالكف كما تعرف الله واحد. كل سنة وانتم طيبين يا احمد، يا اخي والله سلمك يا كل سنة وانتم طيبين يا شباب. تفضل، كيف بالله ما العدة؟ والله تمام الحمد لله. تفضل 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 يا شباب، تفضلوا يا شباب. ابوي قال لنا ما تشيله. والله يا شباب والله شيلها ولا والله. شيلها، تفضل. مشكلة. انا ما تحكي لي، تفضل. ما مشكلة يا احمد، ما مشكلة، اصلا الشباب دي طالعين في العيد. والله ما شاء الله يا صار الله، عامل انت واخوك تعملوها؟ والله ما عملت حاجة يا ابوي. ده عامل انت واخوك تعملوها؟ ده منزل شال. والله ما شلت واحدة. اقول لكم الحلاوة تشيلوا واحدة تخموها زي الحمير. والله شلت واحدة. انت واخوك البليد ده؟ والله ها؟ شكرا يا ابوي. انا شكرا، انت حمار انت واخوك ده. بس يا عمكم انت مش تاخد عيديه؟ ما اداني، ادى منزل راسه كده. لا انا اداني 200 تقريبا ادى عليك يا ابني. لا خليها بعدين 200. كده يا ابني ادى عليك جيبك. خلاص خلاص. انت ما اداك عيديه؟ الساعة وين؟ 20 20 البيت. يعني كده خلاص العيد خلص؟ لا يا ابني ده يتخلص يعني. انت عارف يا ابوي العيد احلى في السودان، لكن ما ظن في الدنيا زي عيدنا في السودان، فرحة صغار الحي ولا عيد مع الجيران. ما ظن في الدنيا زي عيدنا في السودان، فرحة صغار الحي ولا عيد مع الجيران. الحلة والشارع والشلة والحبان.